الا ما كتعجبكش اختي الكيكه ديال السميده، غير جربي هادي غتولي تحماقي عليها اختي، وغتولي معتمدة عندك. عرفتي كتجي معلكه وكتجي زوينة، غير جربيها كبيدات ديالي، عرفتي راه ما نعاودش ليكم. فيها مقادير رخيصة واقتصادية، وكلشي عندك اختي في البيت ديالك. عرفتي تبارك الله ما نعاودش لكم، راه جات واعرة واعرة. انا اصلا ما كتعجبنيش كيكة ديال السميده، ولكن ملي جربت هادي عرفتي راه ما نعاودش لكم، واحد المذاق فيها واعر واعر واعر. دابا بلا ما نبقى نشكر لكم، حتى تجربوها ان شاء الله. هذا باش غادي نتغدوا عليا. شوفوا كيفاش عرفتي راها جات رطبه وجات لذيذة لذيذة، ما نعاودش لكم. يلا ندوزو للمقادير. اول حاجة اختي هنا غادي ناخذ جوج كيسان ديال الماء، وواحد الكاس ديال السنيده، والكيسان بالعبار ديال الكاس ديال العلبة، وغادي نضيف ليه واحد جوج طريفات ديال الحامض، وغادي نخليه فوق البوطه حتى يتعسل ليا داك الماء مزيان ويطلق فيه داك النكهة ديال الحامض. صافي هنايا غادي ندوز دابا باش نوريكم المقادير ديال الكيكه. هنا انا عندي اختي جوج بيضات، غادي ناخذ جوج ديال البيضات، كاس نص، انا درت غير نص كاس ديال السنيده، نتوما الا بغيتوها حلوة بزاف ديروا كاس، انا درت نص كاس ديال السنيده باش مع ال sirop غتجيني هي هذيك، وواحد sachet ديال ال vanille. صافي غادي نخلط المكونات مزيان، وغادي نزيد نضيف كاس تاع الزيت، غادي نخلط عاوتاني المكونات مزيان. صافي هنا غادي نضيف عليها كاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب الكيسان كلهم بالعبار ديال الكاس ديال العلبة، غير السنيده اللي درت انا نص كاس. هنا كاس ديال السميده رقيقه ديال الحرشه، عندي هنا كاس ديال ال force الدقيق الابيض، غادي نزيد على اختي كاس ديال الكوك، كاس ديال السميده، كاس ديال ال force، كاس ديال الكوك. هنا غادي نزيد واحد الخماره، خمارة ديال الحلوى. صافي غادي نخلط المكونات مزيان، وغادي ندهن اختي واحد اللاطه اللي تكون ما كتلصقش، ندهنها بشوية تاع الزيت وندير لها شوية ديال ال force. صافي وغادي نخوي فيها اختي هذا الخليط ديالي. الخليط راه كيكون على حساب هاد القوام هذا، ما تكون خفيفة ما تكون جارية. عرفتي راه كتجي واعرة واعرة، كتجي ما كتجيش كاع، راها مصوبه بالسميده، كتجي زوينة وفيها بنت الكوك وكتجي ناضيه، ما نعاودش ليكم. صافي هنا راه خشيتها اختي في الفران تطابت، وغادي نضيف عليها داك ال sirop. داك ال sirop تا هو تبارك الله مع الحامض، عرفتي راه جا بنين بنين بنين. صافي غادي نضيف عليها داك ال sirop كامل حتى تشرب ليا داك ال sirop، غادي باش تعلك عرفتي وتجي زوينة بزاف. هنا تبارك الله شوفوا كيفاش جات من الداخل، ما نعاودش لكم كبيداتي راها جات واعرة واعرة واعرة، غير جربوها وغادي تخليو ليا اختي، غادي تقولوا لي الله يرحم لك الوالدين والله زوينة.